على هكذا عابره، اي انسان يقدر مع الصباح شويه يسعل ولا اي انسان. نهار تولي السعله هذيك تتكرر، يعني تسعل بليزيوغ فوا باغ جور، ولا يقولوا رانا نستعلوا يعني السعله العاديه ولا السعله هذيك اللي كما حنا نقولوا بالعاميه تخرخش يعني. السعله العاديه لا هكا هذه اي واحد تسرح كما قلت تسرح غولزي تاعو سي نورمال. بصح كي تكون السعله كي سو ريبيت بليزيوغ فوا باغ جور، كي تكون سعله تنوضك في الليل، كي تكون سعله الانسان يسعل حتى يتقيا، كي يكون ان اونفون غير يبدا ياكل يبدا يسعل، كي تكون سعله يكون معاها اعراض اخرى باغ اكزومبل الحمى ولا ان ريفو داليمونطاسيون ما يقدرش ياكل، تخرخيش في الصدر، كي يكون اصوات غريبه ثاني في الصدر تخرخيش ولا صفير، كي يكونوا دي سيني اكومبانياتور، يعني السعله ماشي وحدها، قلنا معاها حمى ولا معاها اسهال ولا معاها وجع، سورتو لي دولور توغاسيك ترافقها اعراض اخرى.